كل المسلمين يا حبيبي يا محمد يا ابن عبد الله. تمت الرسالة تمام والحبيب مسك الختام. طول حياتي وفي صلاتي بدعى أصلي وراه. سمعت ابويا وامي بيصلوا عليه. اللهم صل عليه. الله حببني في الايمان حسسني بالامان واتعلقت بيه. أشوفك في المنام يا رسول الله وابكي على كتفك وانام يا حبيب الله وانول شرف لقى صحبتك وخطي في صفوف أمتك واتحامى فيك.